بكم بفيديو جديد. بما انه هسه المدارس راح يبلشوا عن قريب، او اذا ما بلشوا انا ما اعرف يعني شوكت راح ينزل هذا الفيديو، صار الوقت للفيديوهات مال العودة الى المدرسة. بهذا الفيديو راح تشوفون الخيال ضد الواقع، اول يوم بالمدرسة. طبعا كلنا نتخيل ونقعد نحضر كل شيء لأول يوم مال المدرسة، بس الواقع يختلف عن الخيال. بس قبل لا يبدي الفيديو، إذا انتم جداد على القناة لا تنسون تشتركون بالقناة على مود تشوفون الفيديوهات الجاية وعلى مود تنضمون لعائلتنا. بلا ما أطول، خلونا راسا نبدي بالفيديو. عادي، ماكو مشكلة، ماكو داعي تعتذرين. اليوم أول يوم بالمدرسة وعادي تجين متأخر. اجيتي متأخرة؟ اليوم بعد أول يوم من المدرسة وجيتي متأخرة دقيقة و32 ثانية، اجيتي متأخرة عيني. يلا على المدير، ماكو فوتة للصف، على السريع يلا. wow فرح، انت ترى كلش متغيرة، صايرة كلش كلش حلوة. يعني خلال شهرين بس اني ما شفتك، هسه ارجع للمدرسة واشوفك انسان ثاني. ايه، كلش كلش طالعة حلوة. فرح، انتي سمنانة شوية ما؟ لان دا يبين كلش عليك، من هيك دا اسأل. سحر، اشوف انت اليوم حاطه مكياج ولابسه ملابس طلعه ويعني ناسيه الزي المدرسي، بس بما انه اليوم اول يوم من المدرسه انا ما اريد اعاقبك وما اريدك تزعلين وهيك، فاليوم عادي راح اعبرها، بس please مره ثانيه لا تسويها، okay؟ هاي شنو عيني، حاطه مكياج ولابسه ملابس طلعه، انتي وين جايه؟ المدرسه لو رايحه الحفله؟ ها وين؟ شعبالك انتي؟ ماكو قوانين هنا وماكو معلمين يحاسبوك؟ يلا على المدير، او اقول لك روحي على البيت يلا هسه وتبدلين وتلبسين ملابس مال اوادم وتجين. سحر، تقدرين تعطيني ورقة وقلم please؟ أنا ما جايبة بعد، ما مشترية كل شي بعد، please. سحر، انت روحي اقعدي يم فرح. فرح، انت قعدي بالرحلة الأولى وانت سحر بالرحلة الأخيرة، يلا. صباح الخير. أكيد تتساءلون منو أني. أني معلمة جديدة هنا بالمدرسة واسمي ست ابتسام. بما أنه اليوم أول يوم إلي وإلكم ما راح نسوي كل شي، راح نتعرف على بعض. فهسه راح أسأل كل واحد على اسمه ويقولوا لي ايش قد عمركم وهيك شغلة عنكم وهواياتكم. صباح الخير، أنا معلمة الكيمياء الجديدة، اسمي ماكو داعي تعرفوه لأنه ما راح يجي الامتحان، واسماءكم هم مو مهمة. وأقول لكم من هسه أسئلتي أني ماكو منها، okay؟ ماكو، لا تقولون تقرون ساعة كافي، إذا تقرون ساعة درجة واحدة ما تجيبون. طلابي بالمدرسة الفاتت كانوا يقرون اسبوع كامل، يا دوب يجيبون 50%. فهذا وعد مني لكم من هسه، فطلعوا كتبكم هسه حتى نبدي بالمادة ونخلص الكتاب بسرعة. اوه، انتي الطالبة الجديدة؟ التيشيرت مالتك يخبل، واني عندي نفسه بس غير لون، واني متأكدة انه احنا راح نصير صديقات مقربات قريبا جدا. والله كلش كلش حبيتك. انت طالبة جديدة ما؟ Okay، اني اروح يم صديقاتي، bye. بما انه اليوم اول يوم للمدرسة وهذا اول درس من السنة الجديدة، تقدرون تاخذون هذا الدرس فراغ وتسوون اي شي تريدوه، اخذوا راحتكم، بس المهم لا تسوون هوسة. واذا تريدون تقدرون تحكولي عن مغامراتكم بالصيف، وش سويتوا وين رحتوا وهيك شغلات. اليوم ما راح نسوي دروس. يلا اقعدوا بمكانكم، الفرصة خلصت والجدية بدت، وهاي السنة الجديدة والدرس الأول. لا تقولون درس فراغ وتريدون تحجون وما أدري شنو، ماكو. افتحوا كتابكم على الصفحة 22، هناك أكو 25 تمرين، 12 منهم راح تسووهم هسه مكانكم، ولا نفس، ما أريد أسمع ولا نفس، والبقية تسووهم واجب بالبيت وتنطوني إياهم باكر بالدرس الأول. ها، ويا ويله اللي ينسى يسوي الواجب، يا ويله. 10 مساطر. وصلنا اليوم لنهاية هذا الفيديو، أتمنى أن الفيديو عجبكم، وإذا عجبكم لا تنسون like واشتراك بالقناة على مود تشوفون الفيديوهات الجاية، وتشاركون الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي حتى يشوفوه غيركم. بالنسبة لمواقع التواصل الاجتماعي مالتي فهاي راح تكون بصندوق الوصف كالعادة، وبالنسبة للسناب شات الكود راح يظهر هسه قدامكم على الشاشة لشعب الكسالى مثلي. واشوفكم بالفيديو الجاي، bye.